وعلى ايه يا ماما؟ وعلى ايه كل الهم ده؟ وعلى ايه العداوه اللي عملناها ما دام الراجل كده كده من حقه ان هو يشوف البنت ويبقى موجود في حياتها؟ كان علينا بايه كل اللي فات بس؟ اولا يا نبيله هو كان يستاهل وما يستاهلش يبقى اب. ومين قرر ان هو ما يستاهلش يبقى اب؟ وانا ايش عرفني ان انا استاهل ابقى ام؟ انت نسيتي ولا ايه؟ نسيتي انه خانك وبعدها مرضيش يطلقك وسابك معلقه زي البيت الواقف وهو عايش حياته ومحدش فينا كلنا ملا عينه؟ نسيت انه مرضيش يكمل معاكي غير لما عرف انك حامل كده وخلاص؟ ولا حسابه في البنك؟ نسيتي انه خباه عليكي بعد اول سنه جواز؟ اديك قلتي بعد اول سنه جواز، بعد ما لقى 2 مليون جنيه اتصرفوا. هما يعني كانوا مصروفين على مين؟ ما هو على مراته وبنته، مش حد غريب.